قد قامت الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا على صلاتكم وأصحابه الناس وأحكام سكر استووا سكركم الحمد لله. علي الدعاء بارك الله فيكم جزاكم الله. استووا يرحمكم الله. استووا. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وليسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. La République ne reconnaît aucun culte. Article 2 de la loi de 1905. الله أكبر. الله أكبر. La République ne subventionne aucun culte. Article 2 de la loi de 1905. Toute religion est du domaine de l'intime. الله أكبر. Elle n'a pas à s'exprimer dans le domaine public. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تسوى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يغني عنهم